نتحدث إليكم من منطقة عسير جنوب غرب السعودية، وتحديدا من على صهوة الجواد سحاب. وتنضم إلي الفارسة أميرة الخضيري لتتحدث معي أكثر عن هذه الرياضة في المنطقة. والله هو كان حلم طفولة لما كان عمري 9 سنوات، وكانت الفكرة موجودة، بس إنها كانت عايشة ما بين أمنية وحلم ما لامست الواقع. بس احتفظت فيها سبحان الله إلين ما تقريبا كبرت في العمر وأصبحت امرأة مسؤولة عن نفسي. بعد التمكين أصبح في إقبال بشكل غير طبيعي. ليش؟ لأنه أصبح ما في قيود. صار إنه أغلب النساء خلاص أنا أبغى أتعلم فروسية، سواء ترفيه سواء احتراف، فصار في إقبال شديد عليها. ماذا ينقصكم اليوم لنراكم تشاركوا في بطولات عالمية؟ مو بس عالمية، حتى البطولات المحلية. يعني احنا نتمنى ان نشارك في بطولات محلية ويكون عندنا كثير من العوائق. يعني الآن الموسم القادم إن شاء الله حيكون في بطولات كثيرة في جدة، في الرياض. يعني نتمنى ان نقدر نشارك. نحتاج إلى دعم مادي ودعم معنوي من الجهات المعنية وغيره.